السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى هذا الفيديو لقاكم في احسن الاحوال. نبداو بالصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. اليوم بغيت ندير معكم غير جولة في المحل ديالي، تشوفوا شنو المنتوجات اللي عندي. كتشوفوا معايا هنايا هاد القريعات هادو، بطبيعة الحال راكم عارفين الخدمة ديالي، بطبيعة الحال كلشي كيتغسل. هنايا عندي العطريه ديال الهيل او لا قعقله، عندي الحلبة، حب رشاد، كمون الصوفي، زريعه الكتان. هادي ما منقياش، اللي بغاها كياخذها على حسب التجميل، كنبيعها له بحال هكا باش كطيح ليهم شي شوية رخيصة. وبطبيعة الحال كاينه اللي منقيه، زريعه القاطونه، بسيبيسه، إلان، جنجلان بيض، جنجلان كحل، النافع، حبوب الشيا، هذه حبه حلاوة، هذه زريعه ديال الملوخية ولاو كيطلبوها ليا الناس بزاف اللي المرضى ديال السكر، سانوج، هذه زريعه الكتان منقيه، هذه الكبابه، حبوب الخشخاش. هنايا عندي الخلطات، كاينه بسطيله ديال الحوت، بيضة، ساخن، حريره. هذه العطريه ديال الحريره كتجي واعرة بزاف، كتجي في الحريره وكتجي حتى في اللوبيا. وهذه فيها، وهذه يعني ملي كديريها في اللوبيا او لا في الحريره ما كيضركش في المصران، لان فيها الكروية، فيها الكبابه، يعني مزيانين للمصران. هنايا عندي تحميره مدخنه، كبار، شاورما، العطريه المكسيكيه. هذه تبارك الله كياخذوها مني الناس بزاف. كي كتشوفوا راه القراعي راه ما عامرينش عندي بزاف. من هذا المنبر كنشكر الناس بزاف، كنشكر الناس كاع اللي جاو لعندي وثاقوا فيا وخداو مني. هذه المروزيه ديال الدجاج، هذه المروزيه ديال اللحم، بسطيله ديال الدجاج حلوة. دابا ان شاء الله غادي يجي غير وقت بسطيله ديال مع العواشر ان شاء الله. هذا راس الحانوت حتى هو عاوتاني الوقت ديالو ان شاء الله مع البرد، واخا ما كاين برد الله يرحمنا بالشتاء يا ربي. هذه العطريه ديال la dinde، عطريه ديال الكفتة، طاكوس، الكبسه، هذه العطريه ديال الفريت اللي كلشي ولا كيعرفني بها. هذه العطريه ديال الحوت. تلقاو عندي هنايا الزعفران شعره، شي حاجة زوينة ديال التليوين، العكار الفاسي، تومة بودره، هذه حلبة مطحونه كياخذوها الاكثرية، كياخذوها للتجميل، كيديروها للوجه مزيانه للكلف. هذه الزريعه الملوخية مطحونه، خدنجال، اعشاب منسمه، بصله بودره، الملح المنسم حتى هي ملحة زوينة. هذه كتجي في ملحة اللي كدار بالملحه الحية وكتنسم بزاف ديال الحوايج. دابا شي نهار ان شاء الله نحط لكم فيها فيديو. هذه الزريعه ديال الهندية، العلك الصحراوي، النبق عندي هكا حب وعندي تا هو مطحون. زريعه ديال القزبر حتى هي عندي هكا حتى هي حبوب، بزار بيض كاين اللي كيبغي تا هو هكاك حبوب. هذه الكروية حتى هي كاينه هكا حبوب وكاينه مطحونه. هذاك عرق السوس، هنايا كاينين العطريات الاساسية. عطريه بطبيعة الحال اللي كلشي ولا كيعرف بانني العطريه تبارك الله كاملة كنغسلها، كنشمشها، نقيها، عاد كنطحنها. هنا كانت البينة راه حطاها لكم في واحد الفيديو في الانستغرام، بالبوله ديال الشعير بلديه. هذا الدقيق ديال الشعير، الحسوه بلديه، هذه اللي كتكون عامرة كيكونوا فيها الزرارع، فيها الذرة، فيها العدس الاحمر. هادو القطنيه حتى هي كلها عندي منقيه، يعني اللي خدا مني القطنيه راه كياخذها منقيه، غير قبطي وديري في الطنجره. كلشي منقي. نرجعوا لهنايا تلقاو عاوتاني عرق السوس، هذا الا مطحون، القرفه، مريوت، كروية، النبك حتى هو مطحون، حتى هو كياخذوه للتجميل. الترميس كياخذوه حتى هو مالين السكر. الخروب حتى هو راه مزيان، مزيان للمعدة، مزيان la goutte. ايوا هنا خلاص كاين الكركاع، اللوز، الزبيب. هنايا غادي تلقاو عندي هاد الماكينة هادي راه يلاه خدمتها هاد النهار هذا، عصرت فيها اللوز. نتوما كي كتشوفوا معايا بعدا غادي نخليه هنايا حتى يرقد مزيان باش يهبطلو داك التخت، عاد نعمرو في قريعات. نرجعوا هنايا عندي اعشاب الشاي، اعشاب القهوة، الزعتر. شوفوا تبارك الله الزعتر كيف داير، الزعتر منقي على حقه وطريقه، ما فيش وتقول شي عود ولا شي حاجة. هذا كاين السدر، السدر حتى هو منقي ومطحون. السدر دابا هو البديل ديال الشامبوان، ديال الصابون، ديال بزاف ديال les produits. هنايا القرنفل مطحون، قرنفل صحيح، ظهر فلفل، لسان الطير، الليمون الكحل كياخذوه الناس على حساب الكبسه، الكوزه، الفوه، خدنجال. هنايا الورد البلدي، هذا الكوجي، هادو الاعشاب ديال الشعر. دايرة خليط نتاع، كاين اللي كيقول لهم الخواض، كندير خليط نتاع الاعشاب كيتنقى بطبيعة الحال ويتمسح من الغبرة وداكشي وكيتطحن. تلقاو عندي الفطر الاسود، الحنة حتى هي راه حنة بلديه منقيه وزوينه، المورينغا، باديانا. المهم راه كلشي كاين، اللي بغى شي حاجة يجي عندي المحل ديالي اللي كاين في سوق مبروكه. راني حاطه فيديو فيه localisation ديال المحل. غتلقاو عندي هنايا، قريعات، هادو ما بقاوش ليا منهم بزاف، هادو ما بقاوش منهم، الا بقاو غير شي جوج حبات. وهادو حتى هما ديال الزاج. غتلقاو عندي هنايا العسل، راه دايرة هنايا، اللي جا عندي راه كيذوق منه. عسيله زوينة. ايوا المهم هادشي اللي كاين، اللي بغى شي حاجة يجي عندي المحل ديالي مرحبا به. الرقم ديال المحل 294 سوق مبروكه مكناس.